عسلامة عسلامة حبوباتي الغاليين، وينكم؟ شنو أحوالكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير الناس الكل. إن شاء الله نهاركم أسعد الأيام، ربي يعطيكم حتى يرضيكم يا رب. ش عاملين البنات؟ قولوا لي شنو أحوالكم؟ شوفوا كل خضار، الله أحد وبسم الله وما شاء الله. والله بلادنا الله أحد عليها، الخضار والنوار، وواحد كي يراه هكا المناظر قلبه يتشرح. حاسيلو البنات، جيتكم اليوم بفيديو. الحق تاع ربي بالنسبة ليا النهار هذايا تعدى كله تعب وعملت فيه برشا حاجات، اما التعب كلي محلاه كلي بعده راحة، عرفتوه البنات؟ به اليوم عملت روتين يبرد على القلب، جبدت الدنيا الكل. اول حاجة عملتها خرجت الكسيلات شمستهم، بحكم الجمعة اللي فاتت كل ما خرجوش، ما فماش شمس يا البنات، ما خرجتهمش. خرجتهم من الصباح، تعديت عليهم قايلة، خذاو غرضهم بالكدا بالكدا من الشمس، وبعد دخلتهم خليتهم يبردوا شوية، وبعد دخلتهم. تعديت لهنا عمرت الماكينة، عندي دبش، هو دبش يرعب صدقوني يرعب، اما الحمد لله غسلته الكل. اليوم هاي مسحبة صبحت، ان شاء الله يشيح لي متصبش عليه الشتي. وكهو باش نعملو. حطيت كالعادة القرآن، أنا ما نبدأ نهاري كان بالقرآن. حطيت السعودية بسم الله وما شاء الله، قعدت نتفرج شوية هكا. إن شاء الله يا ربي نزوروا بيت ربي الناس الكل، إن شاء الله يا ربي لا تحرم منها مؤمن، قولوا آمين. هكا. وبعد تعديت لبيت النوم، عاد فردتها من سيسها لراسها، خليته النهار هذايا لبيت النوم. بدلت الأوس، بدلت الدراووس، بدلت الدنيا الكل، عبارة بيت عروسة رديتها والله. وبعد تعديت مسحت الغبرة، وما أدراك ما الغبرة، دوبا نحل الشباك شوية يا لطيف تولي الغبرة. أنا نسكن على الشارع، تولي الغبرة بالبالة نهز فيها والله، وما نجمش نقعد ما نحلش، نرضى روحي ننظف ونسيق كل يوم، ومن معناتها من نقعدش الشباك مسكر هيك. هاو ايش باش نعملو، هذيك هي الدنيا. باش نحضر روحي يا البنات ونمشي نخدم، نكمل لكم المونتاج الساعة وبعد نقصد ربي نمشي نخدم على روحي. هيك هاو عاد هذاك هو. احكيوا لي انتم شو عاملين في تنظيفة رمضان، كملتوا ولا مزلتوا؟ دوبا دوبا يا البنات، ماذا بيكم نزربوا رواحنا شوية، خلي نكملوا على بكري، وعاد كبير رمضان عاد ما مزال يا البنات. ان شاء الله ربي يبلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين يا ربي، قولوا امين. اما خير ننظفوا دنيتنا على بكري، وباش كي ندخلوا رمضان ندخلوه كله معناتها كيما نقولوا طاقة ايجابية، وكل صحتنا لاباس، مانيش تعبين مانيش مدقدقين من تو. هاكا كل مرة حاجة ونقصوا على رواحنا. باش نشارك معاكم زيادة حاجات باش نخبيهم رمضان، حاجات يسهلوا عليا، مش ماكلة مستحيل نطيب ماكلة ونعلبها، أنا contre. كل إنسان حر في حياته بالطبيعة، وكل إنسان يعمل اللي راه صالح بيه. أما نحكي عليا أنا كشخص، أنا ما نحبش إني نخبي ماكلة كيما نقولوا شوربة ومقرونة ودرا شنيا، هذوك كل ما بالنسبة ليا في نهارهم يطيبوا. أما شنو هما الحاجات اللي باش نعملهم؟ باش نعمل بريك دنوني إن شاء الله ونكنجلو ني ماهوش طايب، وباش نعمل بقدرة العالي escalope panée ونخبيه، وباش نعمل cordon bleu وبرشا برشا حاجات هكا نيين ونخبيهم دوبا نمد نقلي يسهلوا لي حياتي. معاه كيما نقولوا سليطة وشوربة. بالطبيعة أنا ما نستغنيش على الشوربة يا البنات، الشوربة هذيك 30 يوم، ما نجمش ما ناكلش شوربة في رمضان مستحيل. هكا ما ناكلش زاد شوربة هذيك لسان عصفور، ناكل كان شوربة شعير، ما نحبهاش الاخرى حاشا نعمة ربي، اما انا ما نحبهاش. هكا هاو ذوك ما هو البنات. انا كل عام شديتكم بكا هاو وكا هاو بالله يستحملوني شوية. حاسيلو قلت لكم انا كل عام السنين اللي فاتت نعديه في دارنا مع امي وبابا، نحبوا اللمة ونتلموا وكل، اما نتعب ياسر البنات، نتعب برشا برشا برشا، مش كيما الطيب الراس ورويس كيما عائلة ما شاء الله، وكل واحد شنو يحب وكل واحد شنو يتشرط عليك. وماهوش يتشرط راهو هذاك مش مزية، معناتها أمي وبابا وخويا ماهوش مزية، أما أنا نتعب خاطرني نخدم، فهمتوا علاش البنات؟ خاطرني نخدم، sinon كان جيت في الدار والله لا يقلقني. هيك هاو درت عاد لهنا على فتكم في الفيديو على الغبرة، نظفت الدنيا الكل، رديتها تبرق برقان، خليت كانت تسيق سيقتها اليوم. وش نغسل الزرابي زادا بنوتيت، خاطر الزرابي اللي عندي خشين وصوف مسخولي شوية باش نغسلهم، وعندي ال double اكيد باش نفرشهم، ونكون هكا بقدرة ربي كملت بيت النوم. نتعدى لحاجة اخرى، خاطر انا قاعدة نجبد بالحاجة بالحاجة، ما نجمش كل شيء مع بعضه. باهي البلاتو هذايا بنوتيت عطاتهولي امي، هذايا امي كي مشيت للسعودية مشيت للعمرة جابت، حطيت قلت علاش ما نحطش فيه البرفانات متاعي، خديت لهنا البرفانات اللي نحبهم الكل. ريتوها البرفان الحمراء هذيك برفان تاع عرسي البنات، العشق بالنسبة ليا، هي توفى انا نزيد ناخو، هي توفى وانا نزيد ناخو. اي تصدقوا كل باكو برفان اللي وريتهولكم شكون فكالي البرفان، اي طلع واي بنت اختي بنت اختي كالصغيره تش تش تقول لي تش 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 تش، ايا قلت لها خذها. صحة وفرحة لبنيتي، تموت على البرفان وتحبك كاو الطفلة طفلة زايد. هيك هذيك الحاجات اللي نستعملهم، ذاك المسك الطهارة ننصح كل امرأة به، ريحة النظافة محلاها. هكا هذيك ال Good Girl نتاعي، خذيت ال boîte هذيا لميت فيها الحاجات نتاعي، ال pinceau وات وال pinceau نتاعي وكل. هكا ظليو على عينيا. انا البنات من نوع الناس اللي نخبي الحاجة ننساها، ولذا اللي انا خيرت نحطهم قدامي هكا على ال coiffeuse باش ما ننسى حتى شيء، وباش ما يتوفاش ال date نتاعهم وما نستعملهم. الحق انا نحب المكياج برشا ونعشق حاجة اسمها مكياج، اما في سر الايام ماذا بيا ديما حاجة خفيفة simple هكا يكون وجهك منور وكا، خاطر ماشية نخدم انا مانيش ماشية معناها العرس نقولوا احنا، وهكا كي نمشي العرس هذيك حاجة اخرى، حاجة ظاهره، حاجة simple يكون وجهك منور هكا. قولوا لي انتم البنات وين وصلتوا في التحضيرات نتاعكم تاع رمضان، شنو عملتوا بالضبط؟ قولوا لي انتم من نوع الناس اللي تخبيه وتكنجلوا والا كيفاش؟ باهي رصفت الدنيا كل في بلاصتها، نظمتها، حطيتها، مسحت كيما قلت لكم الغبرة، نظفت الدنيا الكل. اليوم كملت ال partie الثانية متاع القضية، مازالوا لي الشبابك باش نغسلهم، ومازالوا لي الزرابي متاع بيت النوم بركة باش نغسلهم، خاطر الباقي كله نظيف. اما عندي شبابك صبت الشتاء تمسخولي، donc نحب نغسلهم، ونحب نخلي الكوجينة بقدرة ربي اخر حاجة، هذيك اخر حاجة. نظمت لهنا المناقل، نظمت مناقلنا وركحت الامور الكل. البنات كل حاجة كي تظلي شادة بلاصتها ومنظمة كل حاجة في بلاصتها، الاكسسوار في boîte، المكياج ظاهر في boîte، نظلي منظمة. ما احنا الله غالب نظليو مزروبين، نبداو نجبدو هكا تاك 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 تاك. نحب نحيها الصنعة هذه، والله نحب نحيها. كل sac نلقى فيه بارفان، نلقى فيه مكياج، نلقى فيه فلوس، والله هكا نلمهم خير فرد بلاصة، ونظلي نستحق حاجة نمدها ونرجعها على بلاصتها. كيك خير، النظام والرتبة هما أساس الحياة. هكا ما أعزش من العبد اللي يظل مرتوب ومنظم. نظفتهم الكل المكياج متاعي، ورجعت كل حاجة في بلاصتها، وخير هكاك خير. طقس ما شاء الله مسحب، بارك الله ما شاء الله. تحسها باش تبيت بالشتاء، ان شاء الله ربي يرحمنا، وان شاء الله غيث نافع يا ربي. والله برشا ديار تضرت بهالمطرة هذه، وربي يلطف بينا. لميت الفضة كل مع بعضها، الاكسسوارات الاخرين الكل مع بعضها. الاضاءة لهنا جات خايبة، نسيت ما شعلتش الضوء، ما حليتش الشباك، نسيت جملة سامحوني، راح من بالي. ان شاء الله باش ناخذ زيد ring light على قريب ان شاء الله، نستنى في شهرية شتصب ونمشي ناخو واحدة بقدرة ربي. فما برشا حاجات اخرين في بالي ناوية باش ناخذهم، ان شاء الله ربي يسهل لي فيهم، وكل حاجة تجيب شوية بقدرة العالي. نبوسكم برشا يا البنات ونحبكم برشا، ربي يخليكم ليا، ربي يعطيكم ما تتمنيو ان شاء الله، يا ربي يفرحكم كيما قاعدين تفرحوا فيا. لهنا بنوتات خرجت في الليل، قلت لكم يشدني شيء، لا هواء لا برد لا شتاء. هكا خرجت لهنا، صبينا l'essence، مشينا نعملوا في دوره هكا نشوفوا واش فما وما فماش. صدقوني خرجت بالبيجاما. قال لي هيا نخرجوا نعملوا دوره، قلت له لحظة نبدل، قال لي لا تخرج تو ما كانش ما تمشيش. هيا قلت له برا بركه، لبست في سقيه وانا فخرجت. والله البنات نقول لكم على jeudi هذايا عجبني نتاع تلمع بيه كيما نقولوا لافابو، حاجات هكاكا اللي على الرخام. والله يعجبني الحق، ما نعرفوش، انا اول مرة نراه وناوية ان شاء الله نشري منه. اللي شريت منه وجربته تقول لي باهي ولا خايب، ناخذوا فكرة من بعضنا. جيت للفريجيدير نتاع الياغورت، خديت ياغورت وفالي، خديت yaourt naturel. كي ناكل ياغورتا بالشوفان والكتان والشيا وكل نقعد متقنعة البنات، والله نقعد متقنعة. ننصحكم بالحق، ننصحكم باش تحاولوا تنقصوا من الزبدة والشامية والمعجون وناكلوا حاجات صحية وحاجات معناها فيها منفعة للبدن. جيت لهنا للشوكولاتة، نحب نشوف هذيك اسمها اورا، اورا، اي اورا، حبيت عليها يا اخي ما لقيتش منها، عجبتني بالكدا. احنا ما والحاجة اللي تطلع نطلعوا معاها. جربتوهاش انتم؟ ماهيش غالية هي، كل واحد كيفاش يبيعها، واحد يبيعها ب700، الاخر يبيعها ب900، كل واحد وكيفاش. هذه السلطة المشوية الحاضرة. الحق عملية البنات ما عملتش عولتي متاع سلطة مشوية، تلزيت اني نشري، اما ما شريتش هذيك المعلبة، شريت من المشوية، فما شكون يعملها دياري باهية زادا مش خايبة، اما ما خيرش من حاجتك اللي تعملها في يدك. والله عملت دورة وتفرهدت. بالله يا البنات باش نقول لكم على قناة متاع ماما هادية، اللي ماهوش مشترك يمشي يشترك في قناتها. هي مزاد كي خسرت قناتها القديمة عملت قناة جديدة، ميسالش نقفوا معاها بربي بربي. اللي مش مشترك يمشي يشترك عند ماما هادية، مرا محلاها، ياسر ناس مليح، ناس طيبة والله محلاها، وال contenu متاعها ياسر محلاه، ننصحكم تمشيوا لها وقولوا لها جيناك من عند نور. نبوسك برشا ماما هادية. هكا جينا لهنا خذينا باش ياخذ راجلي الجازوز. نهارتها انا عملت مقلوب وصورت لكم ال recette يا البنات بال détail، وتو تشوف البنه. وديتكم والله والله وديتكم البنات بالله فضلا وليس امرا، نحبكم تمشيوا وتزوروا قناة ماما هادية، مرا ياسر محلاها متخلقة، زاد كي خسرت قناتها القديمة عملت قناة جديدة، نقفوا معاها الناس الكل، واللي مش مشترك يمشي يشترك، نحبكم برشا. لهنا مشيت للسوق المسقف كيما المدينة العربي نقولوا احنا، ما هي صغيرة، عملنا دورة، فما حاجات برشا عجبتني ياسر مضخمة ومزيانة ومحلاها البنات. فما الفخار، فما الترموزات، فما هذوما كيسان تاع سيدي بوسعيد ياسر عجبوني، ان شاء الله باش ناخذ واحد. فيها برشا حاجات مزيانة، فما البخورات، المباخر، القلل، ما شاء الله خير ربي موجود فيها. مشيت في الليل انا وشطر الحوانت مسكرين، خلطت كان على واحد بركة محلول اللي يبيع هكا، ريتوهم هذوما الشربيات متاع اللحمة المفورة هكا واللحمة اللي في القلة. ايوا ان شاء الله باش ناخذ واحدة لرمضان نعمل فيها هكا فخذ في القلة قدرة ربي. ناوية البنات نعمل برشا حاجات، نسهل بيهم على روحي. نحب نعمل escalope panée، نحب نعمل cordon bleu، ونحب زادا نعمل بريك دنوني. نحطهم نيين معناها في ال congélateur، دوبا نمد نقلي. انا contre البنات اللي انا نحضر ماكله، كيما نقولوا ماكله شوربة ومقرونه وسوس مقرونة وكل، ونكنجلها. انا contre. كل انسان حر في روحه وكل انسان يعرف شنو يعمل، اما انا نقول مادام عندي الفرصة علاش ما نطيبش معناها، او كان نحضر نقص على روحي، نحضر حاجات كيما هكا يسهلوا لي. مثلا بريك، كيما قلت لكم، بريك دنوني، نزيد معاه صحيفة شوربه، صحيفة صحين سلطة مشوية وحاجة أخرى اللي يجي معناها، ويا ربي ولك الحمد. احنا راس ورويس. الحق ما نطيبش quantité كبيرة، انا نطيب بشوية وعلى عدادنا. ما نحبش الماكلة تتلوح، نعمة ربي ما نحبهاش تتلوح. وفي رمضان الحق البيت انا ما نحبوش، نكذبش عليكم، ما نحبش البيت، نحب نطيب كل يوم ويومه. حاجة وحيدة اللي يمكن نعملها متاع 3 ايام اللي هي الشوربة، تنهارين 3 ايام الشوربة، اما الباقي كل يوم ويوم. وجربت قداش من مرة نحط الماكلة مثلا اللي تقعد لنا نحطها فوق الطاولة ما تتاكليش والله. لهنا جيت نوري فيكم في الجامعة متاعنا، بسم الله وما شاء الله، محلاها ال vue تقتل. نحب نقول لكم نحبكم برشا وبالسلامة وربي يخليكم ليا.